الإخوان السلام عليكم. غنحيد الصداع، كاين صداع باين. قال لي واحد مالك مصيف اخويا، راك شفتو كيفاش داز الصيف؟ ايوا اللهم تصيف دابا فهمتي. ايوا فهمتي، هاد الحوايج لما غادي نخليهم، ها لما غادي نخليهم، ها اللهم نلبسهم نبدل مع راسي. وين لي الحمد لله الرزق موجود. ايوا الإنسان يتبرع، إلا ما تخليهم من القحاب، لا اللهم تبرع بالدنيا ديالك. فهمتي كيفاش القضية؟ واش ما فهمتيش؟ ما فهمتيش. بيني وبينك مشكل فهمتي، وذاك المشكل ما غادي يحلولك حتى شي واحد فهمتي، ما كاينش اللي يحلولك، ما كاينش هاديك الهضرة ديال اللجوء إلى القضاء، ما كاين لا لجوء إلى القضاء ولا ماشي قضاء. دابا الناس كتبوا لي من ديك 44 هوارة في أكادير. كان واحد الدري صاحبي مسكين الله يرحمو، واحد أوتيلي دو كلاس، مسكين دخل المغرب غمقوا عليه قال له جي دخل تقري في ليكول جديدة تاع أكادير. مشى مسكين على نيتو، ايوا تعمل ديك تيمشي ويرجع يلاه بدا يخدم، تيمشي على موطو ويموت مسكين. صايا الحسن الله يرحمه الله، صديق كان معايا في الكورنو، في كورنواي، وخدم معايا في كافي رويال، هو خدم في الباتيسري. الله يرحمه الله، عم بونوطوني، وكان تيقري في بن قرير. بن قرير واقيلا بن قرير كان يقري لي زابلي، وتلاقي لما واحد الدري من البركان طهيري، قال لي انت كنت تقرينا، كان يقريهم ملي هو كان يدوز سيرفيس ميتال، ملي عرفوه من خارج من الكولتير قال لي غتمشي تقري لنا الاخرين. هو مشى تيقري في السيرفيس شوف مانيش. هادي في هوارة واحد السيدة نقولو سميتها فهمتي، يعني خصنا باش العالم كلشي يعرفها، هادي باش تعرف العدالة ديال حبي نقول لك. نديرو الثقة في القضاء، صاحبي ديال القضاء ديال الثقة فيه ما عجبك فهمتي، ولكن كاينين القضاة الله يخليها سلعة فهمتي. الله يخليها سلعة. بحال دابا هاد فاطمة بن الشيخ، هاد السيدة معاقة تكرفس عليها حسينة أحدي، وحسينة تا هو ولدو، شوف أبو ابن، وحسينة إبراهيم، والجار ديالهم موسى صغير. تشويه نشوه معلوم نشوه السيدة وداروا لها الخبرة، داروا لها الفحص داكشي لقاوها مغتصبة وهذا. ايوا ملي مشاو للمحكمة ومشاو عند خوها، قال له نعطيك ماشي 600,000 درهم ولا شحال اللي عطاوه، قال لي مشى دمس القضية، خوها قال لهم لا. ايوا ملي بغا ينوض يحامي على خوها، قال له لا، حنا عندنا هنا في الانجليز تقدر تحامي على شي واحد يقول لا ماكنزي لو، بحال شي واحد هذا تنوض تحامي عليه، خوه لا عائلته تقدر تحامي عليه في المحكمة، تكلم في المحكمة عليه. هنا تقول ماكنزي لو. قلبوا على الدراري ديال حنايا. معليش وسيدي ما خلاوها في المغرب، ما عندهمش محمد لو، يعني محمد لو معليش، ولا رشوة لو معليش. فلهذا كنا في المحكمة ديال هوارة ولا أكادير، شكون اللي تيحكم؟ بحال فيما مشاو كاين الفساد، لا في أكادير ولا في هوارة ولا في إنزيكال ولا في الدشيرة ولا فين ما مشيتي ما كاين الكذوب فهمتي. الكذوب فهمتي، شوف واش دارو داك اسمو التفاؤل الطوينجي معليش. إيوا دابا هادي ما بغاوش يحكمو، القاضي ما خلاش خوها يتكلم عليها ويحامي عليها، ما خلاوش، والآخرين باغيين يرجعوا، على الآخر ضمسوها ودابا مازال ما خدت حقها. في المحكمة اللي تتحكم على هوارة 44 معليش. هوارة، هاد السيدة فاطمة الشيخ، هادي درية مرا هادي معاقة، تكرفس عليها حسينة أحدي وحسينة إبراهيم، والجار ديالهم موسى صغير. هادشي اللي قالوا لي أنا نعاودو لكم، أنا ماشي أنا بغيت الناس يكتبوا لي يقولوا لي واش هادشي بصح ولا بالعادي فهمتي.
لأن مبغيناش نتهموا عباد الله، ما بغيناش نتهموا عباد الله، فهمتي. إلا كان هادشي كذوب غادي نقول اللي قال لي الهضرة، واحد ديال ما نقولش سميتو، ولكن إلا كذب عليا غادي نصرح بسميتو، لأن مابقاوش يدخلوا لنا المشاكل. أنا راه عندي ما شحال شي 2000 شكاية دايرين بيا عباد الله، فهمتي. شي شكاية نهار غادي ندخل المغرب غادي يديروا لي بحال كي داير التلقيح، يجمعوا عباد الله، زيدوا يلاه المحكمة، يبداو يحاكموا فيها، بحال war criminal، ما قلت والو، أنا باغي نقشر باش كان هنايا. لا واحد بغا يعرفني واش أنا رشاد عزوز، لا ماشي أنا، حنا غير ولاد الدار البيضا، فهمتي. وقيلا تا هو قرا في مولاي عبد الله، ما عرفتش واش قرا، ولاد الدار البيضا، غير هو في ديك الولايات المتحدة، وأنا في المملكة المتحدة، كاع متحدين على خزيت، ما عليناش. فين كنا، هنا بين الولايات المتحدة والمملكة المتحدة. تحية الأخ عزوز، هما اللي جبدوك، أنا ما جبدوكش، هما كتبوا لي واحد تيسقسي، مانياش. فين كنا، خلينا على شرب البير، هادي ديال سان ميغال، الاحتفال ديال 130 عام ديالهم، داروا الكيسان، بحال حنايا ملي يبغيو يحتفلوا ديك فلاك سبيسيال تعمل لك الماء والزغاريت، ايوا انه الشفاره، كلشي الشفاره. واش قال واحد نتكلمش على الشفاره، واش بغيت نتكلم عليك، انا ما نتكلمش عليك. والسيد جاي في الطريق، بدا يدخل ديك بحال الهارد شولدر، عرفتي ديك الطريق اللي تكون مع اللي ما مقودريناش، الجنب ديال الطريق، ماشي الطريق ناسيونال، ماشي ديك الاخرى ديال بين بوزنيقه والمحمديه ولا فضاله. جاي بحال هكاك بغا يستراح، ولكن واش بغا يستراح، بس فين تستراح، ما عليناش. ملي داز تما وقف، ما عرفتش دار، هو غادي نستريحو، ما عليناش. منين زاد كاين كانت شي بلاكة ومقطوعة، عشوائيًا، فهمتي. وقيلا أما هادوك اللي تيخدموا، وكاين عشا اللي يقطعوها، أما اللي تيخونوا الحديد هما اللي يقطعوها، ولا السلطات البلدية والمكلفين بالطرق هما اللي يقطعوها، حيت هي لاصقة بالكونكريت، معناش. ولكن في آخر المطاف، ماشي المطاف، المسؤول عليها هي البلدية ديال المحمدية وديال بوزنيقة، هما اللي مسؤولين. ما عندهمش الطوموبيل المراقبة، دوز النهار وتشوف اش واقع في الطريق. مخلينا مع السيد، زاد يلاه ديما داز، طلع فوقها بجوج بنوال، البنوال كلشي تشرقوا ليه. إيوا دابا شكون اللي غادي، فين من غادي يلصق؟ إلا مشى عندهم قول له حنا ما درناهاش، واخا ما درتوهاش، اللي دارها نتوما مسؤولين على داكشي. بحال دابا هادي في الطريق بين بوزنيقة والمحمدية، لا فيه تقول في المغرب، شنو تحب نتكلم في الميريكان، كاين شي بوزنيقة في الميريكان، كاين غير الهاي واي، ما كاينش بوزنيقة تقول عليها، الهضرة بحال الفهامة. فين؟ فين في داركم؟ ما تعرفش أنت فين جات بوزنيقة إن شاء الله ملي غادي نشدو إمارة الدار البيضاء الكبرى غتولي تابعنا، ديك الساعة المراقبة غتكون مشددة، شادة في راسها، ديك واش قضية. ولكن دابا محدينها، شادين دوك العدالة والتنمية وديك التخرق، دوك الزبل اللي كاينين في المحمدية، ماشي الناس ديال المحمدية، وكاين ها الفساد، تا هما عندهم الفساد، مشى أيامات البشير وكارلو ديك الكوارث القدام، دابا عندهم الفساد، الفرقة ديال ما فينا هي، ما فينا تلعب. شتي باش تعرف، هذا هو الإندكس، المؤشر باش نقولها لك، باش تعرف المدينة ولا شي حاجة تعرفها غير بالفرقة الكرة ديالها، ولا بالرياضة، فهمتي. اللي كانوا يلعبوا الهوكي، كاين فرق اللي كانوا معروفين بالهاندبول، بحال نقولوا خريبكا، كانت معروفة، لوسيكا كانت معروفة، كانت الكوديم تاعي معروفة في الهاندبول. إيوا دابا لا هاندبول لا كورة لا والو، ما كاين والو، ما كاين غير دوك العدالة والتنمية. ها بوانو، ها العزمي ليكي، وأنت القحاب شادين السلطات وما تيديروا والو في المدن. هذا السيد هو مشاو لجوج بنوات، ما عرفتش شنو الطوموبيل عنده. إيوا البنو بقى لها 50 بونة، 50 بونة، وكيبقى في الحياة، يقول واحمد الله اللي ما متيش هو القحاب. ولكن دابا علاش منهم يجي يعملوا البحث، إلا كانوا الشفارة هما اللي تيحلوا، ولكن دابا الشفارة تيقطعوا البلاك وتيبيعوا بحال أنا قلت لك، كنت عند واحد السيد صاحبي، الدكتور، إلا باقي في الحياة مسكين، العربي أيت باه، أيت عبو، العربي أيت عبو، ساكن ديك الدورة اللي فيها لينكن، حدا واحد الحجة، ما عليناش. ساكن تما، هذا صاحبنا كان جا لنا كاين واحد العام تصيد، مشى دخل المغرب، ملي يخرج هما يديروا الفيزا. إيوا مابقاش من تما، مابقيناش شفناه،
تسمعت بها بأنه في الميريكان داز عند خويا وداز عند واحد الدري ولد درنا. الدكتور الله يذكرو بخير إلا باقي في الواقع الحي. هذا الدكتور أنا جاي من تما غادي يقطع الشانطي، ها لينكن أوتيل الشوكة غادي يقطع الشانطي باش نمشي للصف ديال مارشي سونترال، في الوسط كاين هذاك في الوسط راني واحد الحديدة، حديد عرفت هاديك الحديد الحديد القصب بحال هكا ماضية ما كيفاش تهرسات ومخلية تما عرفتي لا تحت عليها تموت. لينكن أوتيل قالك داروا لي التعميم ولا الترميم ولا مداكشي. 36 عام هما مضاربين عندي باش يعملوا داك القانون ديال compulsory purchase، يلقاو هذا عاد دخل عاد سرحات معاهم عاد هما ياخذوه. لا هذا صلاح ما واش صلاح الدولة تاخذها صافي، تاخذها تشريها من هذيك صحة، تعطيك ثمن السوق إلا بقاو 36 عام. علاش؟ لأن كاع دوك الإدارات اللي كانوا في المدينة الضربية كلهم شفارة، كلهم مرشين شوف الله يرحم باك، واش تقول لي واش أنا كامبو؟ إذا دخلت للبيرو يا يلاه سيما داخل بسروال مقزب وكبوط كبير عليك والقميجة كاع مشرقة من هنايا، ودوز عام تولي عندك الفلوس هذيك الطوموبيل هذيك دير المرة الثانية ولا صح معناش يكون الشفارة. هذا لينكن أوتيل ما كانوش يخليوه تيلحق كانوا ديك الساعة يشروه، قالك حقا جزائري يكون جزائري ولا يكون ميريكاني ولا يكون كاع لينكن براسو. سيدي هذا تصلح ما عندكش صلاح نسلفوك ونديرو معاك واحد الكونطرا، نكرو من عندك واحد ليطاج ولا نكرو من عندك هذا ولا هذا ولا هذا وتخلص بشوية عليك ولا نعطيك الثمن ديال السوق. دابا دخلت فيها الناس تكلموا هذيك تيحاميو على الدار البيضاء وتيحاميو على يوسف معليش هادوك هذا تكلموا دابا تيصلحوا فيه قالك من 4 سنين ما ديما كتبني الغار بين فرنسا والانجليز ولا بين جبرتر والمغرب شنو هي 4 سنين قالك عادي كملوا الناس هنايا ديك المره وليتكم فيكتوريا ريبوها وبنوها وعاوتاني دازت واحد 10 سنين ثاني ريبوها وبنوها وانتهى. والمغرب اوطيل واحد بغا قالك من 4 سنين شوف هذا لان الشفاط إلا خصهم يشفروا في الميزانية ديال العام خصهم يشفروا ثاني زيادة ويعطيوه شوية وثاني العام الجاي ثاني يكملوا وثاني يخونوا من الميزانية كما دايرين في التعليم هذا بن موشة، هذا شاكيب بن موشة وداك هذاك صاحب الخيط الابيض هذاك مشاك في عصابه ديال تبييض اموال قالوها في البرلمان وانا قلت لك بل من البرلمان قلت لهم التعليم مرشي فلوسها عباد الله تجي فلوس مع الدوله تلفات تيخرج البيدجي عرفتي البيدجي ديال التعليم راه بيدجي كبير بحال ديال العسكر وبحال البيدجي ديالنا حنا عندنا بيدجي كبير لينا حنا هذا البيدجي حنا بالطاكس ديالو تنخلصوا هادشي ديال التعليم والدفاع بفلوس هادشي والبنما بفلوس هذا. خلينا نشرب البيره ديالو وعاد نكمل معاكم واخا تسمحوا لي قلت لك حرقوا لي الفيديوهات البارح ورجعت منهم 3 واش شتيها انت شي تقول لي الناس تقول لي علاش تلوح لي بالفيديو اخويا ماشي تلوحهم تنطي لا شونس لان تيحرقوهم ليا ديك الماكينه ولا شويه القهوه تيحرقوهم ليا الفيديو باقي تيتسجل تيتحرق او كيفاش واش ندير تنستنى ولا نبقى سهران كله نبقى نتفرج بديك نيتفليكس ونتفرج في هذيك اسمها سكاي ارت تنقرا على البعد التلفزيون وانا هنايا تنقرا على البعد كيفاش غادي خلينا نكمل هاد البيره باش نضيعو حتى شي حاجه ان شاء الله. قال لي واحد علاش ما تشربش المنتوج المغربي؟ علاش المنتوج المغربي ما يخلوش يدخل الانجليز؟ لانه مغشوش وما تيتبعش اللي كتسمى المعايير. الله عليك كلمه تعجبني عندك الكلمات المعايير الدوليه ما تابعش المعايير كي جاي يبيع لك بيره كان داك اسمه داك هذا بالموشه ديال التعليم يقري ولادنا كله غير سكر ديالو احسن معناش فهمتي كيفاش القضيه. هذا بدا بالمشاهد بيصلح التعليم انا نقول كيف يصلح التعليم غادي تنوض وتجيب داك الملف ديالك اسمه داك تيبيع الصبابط جطو ودار به تمشي عنده يقول لي يعطيك الدوسي ديال هادو وتشوف شحال من المندوب ديال التعليم ديال المدن كلهم شفاره كلهم قلت لكم كلهم ماشي غير التعليم كاع الوزراء القحبه ما تيبانوش تيبان غير الوزير وتيبان البرلمان والمندوب ما تيبانش تيقول لهم الموظفون السامون والموظفون المرتشون فهمتي كيفاش القضيه. هادو خصهم
ندورو فيهم. هادي نديرو عليهم حملة هاد العام كلّه. وما ننساوش أخنوش، هو المسؤول، هو المسؤول. أخنوش كل وزير هاد الوزراء اللي عندهم باسبورات فرنساويين ولا باسبور كنديان، هاد الوزراء هادو لا عنو غادي نديرو غادي الناطق الرسمي روح تقاول، ماش بالناطق روح تقاول سير للصحرا ولا فين كنتي تقري كنتي معلم. قال لينا حنايا حق عندنا الدكتوراه في القانون، الدكتوراه في هادي وانتم الدكتوراه اللي جاي دير الدكتوراه باقيين. انتم واحد على الدكتور ديال البيرة الله تنتبوض عليكم اليوم الحد. بلاتي دير شكل لعبة وبغيت تخلص، أنا عارف. أنا جاي عندك اليوم غنتحاسب معاهم بجوجهم. هي مزيانة ليا، هما ما عايقينش بالكاميرا تسجل فيهم هما خدامين مع المخابرات ولا جات معاهم يطيحوا معايا هنايا MI 5. عندي الكاميرا من هنايا مقابلة، هي المرا مقابلة من تما من الكوزينة. دير شحال تشوف بحال هكا، تشوف دير تعوج لي عنقا غير لأنه كل مرة غادي للبار تيهزو البيرة. سجلت كلشي، حسبتهم لهم. عندي الوثائق، أنا هنا في المغرب علاش صورتهم. إيوا علاش نصورهم؟ واش إلا صورتيهم، إلا ما صورتيهم غادي يخرجوا ما يشدوهمش، وإلا صورتيهم يجيو الفرقة الوطنية يدوك تصور عباد الله. شتي على قانون عندنا في المغرب العدالة النزيهة. وسير أنا أثيق، أنا داك سمو داك سي مظاهر، أنا ديال احترامي للفرقة الوطنية واحترامي للقضاة، أنا عندي الثقة فيهم. سير ضربك بعام ماشي ثقة، قول بوه كون عندك معناش بينك وبين داكشي ديال مراكش ما ندخلش فيه أنايا، يدخل فيه النيبة، هو اللي مكلف ديك الشيء، وليت هو اللي مكلف لنا، هو اللي هو القول بوه معناش. في قلنا نحط قيت البرا وهي تجيني كشكوشه. فكروني غدا مع الصباح باش نعيط للكلينيك نسقسيهم على الدم ديالي. بيه هو البول تا البول تا هو. بقى الاخر عطيلو مالا خاطر تا الماء، عاد تجيني ديك الوقت الاخرى باش نصيب نخليه يقلبوه مرة في العام. وعاد العينين تجي الفرقونات فيها كلشي، فيها الماكينة، فيها كلشي. تدخل في الفرقونات، تدخل يديروك ديك ديال العين، يضربوك بواحد البرد في عينيك. يقلبوك يا حق من برك هي هذيك الجالية. راه المغرب سد عليكم غدا مع الليل مع 12 الليل، ما كاينه طياره لا والو. تقول لها نشوف لا بقى بلاك دابا. هو المغرب قال لك حابس الطيارات، ما شحال جوج سيمانات يحبس، ما كاينه طياره ما تجي حتى شي طياره والو حتى واحد ما يدخل. بقاو بركو تما شبعوا برد الفلوس دوك الماكينه ديال التريسينتي باش يسخن لكم الدار. بركو واش هانتوما تقولوا ها المغرب قال لك حنا والو والله ما المغرب ما باغيكمش، المغرب باغي فلوسكم، باغي تدخلوا بالعلاش لانكم نتوما لقاكم كوان. علاش داكشي ما عطينيكم باش تصوتوا، ما كاينش قضيه ما عطي. شوف شي واحد يقول علاش تتكلم على الحكومه، شكون يتكلم عليها؟ كاين شي واحد يتكلم عليها، يتكلم عليه يدخلوك الحبس ويعطيك 3 سنين يزيدك 3 سنين ما تخدمش اليوتيوب. داك بوعشتين هو اللي تيقول الحكم، تيقول للحاكم اش بغيتو يضربوه بعام. قال لا خصك تزيدو ثاني 6 شهور، ثاني دخل المحكمه زاد شهور، قال لا حبسو حتى باليوتيوب. دابا هذا بوعشرين هو اللي تيحكم، هو الشاكي، هو اللي تيحكم، هو النقيب، ولو جوج تيتبع داكشي ديالو. تعطيه مسليدين، تيجروا والجوج تابعوا. شتي هو على ديك الدراري بلا حدود. شتي هذا بوعشرين، هذا النقيب، هذا ولد سمو ديك بولفار السويس. حنا البنك الشعبي، الأولانية من البنك الشعبي بدات داروها تما بشوية رخامة على برا. وكاين داك الفرماسيان المديوري ديال 24 hours ديال 24 ساعة. إلا باقي تما، إلا ما رجعو في داك سمو ماكالي تيبيع لك الدونة. مالين كنا في الله يمقله بولفار السويس، شارع الفيدا. اش بالفيدا فيك القتال، ما كاين لا فيدا لا والو، كل خلاه غير السويس على سميه انجليزيه، قناه سويس.
جاو تيبدلو السمية تيقودوها ها فلسطين، هذا وين ها ياسر عرفات، ها القدس، هذا السمية ما خصناش بهم، نحيد ديمون كاع دوك السمية نحيدهم ونقلب ونجبد السميات اللي كانوا دايرين فرانسيس ولا اللي كانوا دايرين المغاربة قبل ما يدخلوا العروبية. فهمتي كيفاش قضية. دابا المغرب راه سد، ما باغي لا طياره لا والو، حتى واحد ما يجي ما يدخل عندنا، صافي تهنينا. الجزائريين ضيعوا راسهم، ضيعوا راسهم على والو، حبس الحدود، حبسهم، حنا معاونين عليكم باش تدخلوا، لا ولكن غنبقى على عباد الله الانتخابات هذه. ونتفرج على الإذاعة قال لهم هذا شي تاريخي باش نديرو الديمقراطية وهذا، واحد تيخطب والله العظيم إلا حشمت الجزائريين، خوتنا الشعب الجزائري، واش هاد الإذاعة ديالكم واش صحابكم كوان؟ واش هما دايرين لكم بحالنا حنايا، بحال الإذاعة ديالنا حنا تيكذبوا علينا، هما تيكذبوا عليكم، أنا نتفرج فيها غير على الله، وندخل ونلقاه ما كيكذبوا هذا والديمقراطية والانتخابات، ومدوزين طبون وبناتو مع 3 طبا بناتو طبون وبناتو مشاو هما كاع ينتخبوا. الواجب الدستوري ماشي نقول مشى زعما كاين. وحنايا الجالية ما عندناش داك الحق. خليني نعطيكم واحد الإحصائيات باش نوري لكم باش تعرفوا بأنني ما نكذبش. مزيان نتوما بلاتي تسناو هانتوما تسناو. هانتوما تشوفوا، هانتوما باش تعرفوا بأنني ما نكذبش على هادشي، على هاد المرض اللي وقع. حنا هما اللي ما عندناش بزاف، والباقي ما كاين غير زيد. واسمها ديك الدولة بلا نشوفو، اسمحوا لي نوريكم هادي. أنا غير نوريكم التصويرة اللي أنا ما قاريش، ما نعرفش كيفاش نتكلم ونقرا. فهمتي، غادي نوريكم نتوما قراو واش تعرفوا تقراو. نقول لمروك يقرا هذيكم بلاتي عندهم. ما كاين والله ما عرفت. اسمحوا لي شتي هذا ما موجدش، ما كاينش موجد. فهمتي، انا تبان لي الجورنال وانا قلت نوريكم هنا. ما كاينش ما عندناش الا لقيت غدا نوريكم قدام. فهمتي، والله ما عرفت هنايا ما عندناش. لينا بوريس الباح خطب علينا بوريس، صافي خدمنا باش قال لك بيتي ماكرون ميك روفانج. ماكرون تخلق لأن بوريس خلق مع الناس بنلقاه. فأنا ما نطولش عليكم غنمشي بحالتي لأن تنير فيد دابا ما لقيت داكشي، والمراكي ما فلهذا تكلمنا على ديك فاطمة الشيخ في هوارة اللي اغتسبت بحسينة أحدي وحسينة إبراهيم والجار ديالهم موسى صغير. وعلى الطريق ديال بوزنيقة مع طريق بوزنيقة المحمدية، بين المحمدية وبوزنيقة خصنا العمل والمجلس البلدي ديك الناحية يمشي يشوف ديك الشانطي. هذاك شي خطر، عرفتي يكون جا شي واحد يكون جايها في واحد السرعة وغادي باش يلاه يوقف، كون تقلب في جهة أخرى. فيه البنوات ولاو بحال شرد تفرتو. وتم الديباناج تا هو كان غادي يبقى عليه كيما جاب الله هرب يجي يهزم. هاكو دابا الديباناج يجي ديباناج اخر باش يهز الديباناج يهز هذوك. فهمتني كيفاش قضية. ودابا هادشي نتكلم معاهم نقولك لا ماشي سوقنا حنايا، سوق واخا تكون المجرم هو اللي دارها، ولكن انت المسؤول. ما يجي عليك تقطعش انت حي كلشي. ودابا تيخونوا البلايك، تيخونوا القوادس، تيخونوا كلشي. في المغرب الفقر
الفقر. والآخر هذاك بالموشة تيقول لك غادي ولادنا أسيدي يجيو من غير المدارس، شتي دوك المدارس اللي درتو في الكمبيوتر قلبوا عليهم ورجعوهم وبنيهم، فهمتي، اللي كنتو تبينوا لعباد الله هاد المدرسة في هاد الدار وهي والو غير في الكمبيوتر، كيما العقار، ها جيت تشوف العقار، ها نتايا، ها لا بيسين، ها البحر، ها الرملة، ها الشجر، ها ها فين تحط الطوموبيلات، ها فين كان يكون هذا، ها تجيب وداك الشيء غير في الماكينة، في الماكينة، وداروا لهم داروها في المدارس. ها اللي غادي نديرو، ها اللي هادو عطاوهم الملايير باش يبداو يبنيو، باعوا الأرض، داروا الفلوس في جيبهم. علاش؟ لأن المندوب هذا الوزير اللي داك المافيا كي تيجي شي وزير إلا بغا ينبش تيدورو فيه هذا وتيحولوه. إوا دابا هذا بالموجة، إلا بغيت تبين الاسم ديالك رغم هاديك 30 عام، إلا بغيت تبين الاسم ديالك هو تفتح بحث على القرار ديال جطو ودفع هاد الزبل دفعوه بالمحاكم. عرفتي شحال ديال الشفرة، راه الفلوس، راه الملايير عباد الله، فين هما فلوس الفوسفات؟ راه الفلوس الفوسفات ياخدوهم هادو القحاب. هذا المندوبون السامين تاع أي وزارة، تقول لي مندوب سامي وتلقاه باش شفاف، ساودي ملياردير، عندهم الأملاك، عندهم الفيلات، عندهم تيقريو لفرنسا، عنده المرا الثانيات، عنده هذا، ها الويكاند كيبني عنده كاع الطيارة ديالو الخاصة. هذا المندوب السامون، اش من سامي على دين امك ودين عطاك السامون؟ شكون منين جا؟ اش هاد المسألة؟ هذا السامون اش من سامي؟ تجي تشفرني تاكل ليا فلوسي، تاكل الفلوس ديال هذا، أنا نشرب ونسكر ونخلص الضرائب، وأنت تجي ولد الحرام خذهم وتبني بهم العقار ودير بهم الفيلا ودير بهم كلشي، وولادنا ما يقراوش. المدارس يتكب عليهم الماء. واش عباد الله المدرسة تيقراو في الكوربة ديال الكرموس، تيجيبو داك الصناق ديال الكرموس ديال الخضرة وتيحطو فوقهم الدفاتر والدراري حفيانين. علاش؟ لأن الفلوس دارتها المال، وزارة المالية عطاتها الوزارة، وهادو المندوبون تيشفروا، ومع تواطؤ مع المجالس البلدية. هذاك حامل اللي قال داك الصاك ديال حامل الحقيبة ولا شنو هذاك اللي يكون ديال التعليم، اللي تيكون في المجلس البلدي، حتى هو الشفار، ونلقاها كلهم الشفارة، كلهم حتى من ديك الغليظة ديال الدار البيضاء اللي كانت صاحب الأخنوش، هذيك حتى هي شفارة. هذيك الشفارة هذيك كانت مندوبة ديال الصحة، راه واحد الشفارة، واحد الحقارة. نقول لك أنا ما خايفش نقولها، نقولها كلمة الحق تنقولها، كان باطل تنقولها، فهمتي. عاود يكرهك، قال لك واحد كان سكران، أنا سكران، يلاه دير أمك تخلص عليا الشراب، يلاه روح تقوي تصد عليا كرينا، ندخل ديال امك، فهمتي، تسب فيا انايا. قال واحد ما تسبش الدين، اش من دين؟ اش من دين اللي عندك؟ الدين هو اللي عندنا حنايا المسلمون الغير المنافقون، حنا هما المسلمين. اما نتوما غير الشفار، واش هو يجي واحد يخون المال ديال الدوله وما تيقريش ليا ولدي، وما تيصوبش الطرق، وما تيصوبش المستشفيات، وما تيصوبش ليا السجن، وهذا مسلم؟ وعلى الاخر يقول حاج، اش بالحاج؟ الله ينعل دينك ودين اللي عطاك ديك الحاج. هاد الحاج حيدوه، بقى لا حاج لا والو، مشيت للحاج بالزعط، صافي مشيت للحاج بالزعط، شكون يديها فيك؟ ديتيهم فلوس الشفرة ولا غادي كريدي؟ وهادشي في القرآن ما كاينش، ما مقبولاش الحاج، دي افويد. الناس تقول لي سير الحج، واش انايا نمشي للحج؟ واش الحج غالبني؟ ما لا، ولكن نمشي نافق، انا ماشي منافق، مش نولي نافق نمشي للحج، ولا حد مازال تنافق غادي نسكن، ما غادي لا حج لا والو. الحج ان شاء الله غيديرو في المغرب، في الصحراء المغربيه، غيديرو الحج تما، غنديرو واحد ريبليكا تما بحال ديزني، غنديرو الحج تما، نديرو الصفا والمروه، ونديرو هذاك، نديرو القبه، ونديرو كلشي تما، ونديرو داك فاش ضرب الشيطان ونديرو كلشي تما، والناس يجيو يحجوا تما، وداكشي مع ديريكت مع السعوديه، كيما هما تيمشيو للجبل هذاك اسمه عرفات، حنا نمشي عرفات الاخر، هذاك اسمه اللي حكم عليهم ديال فلسطين، لأن عرفات مات. ندير لهم الجبل، يمشيو هما يطلعوا بالجبل، يهويو من الجبل، يمشيو لديك الصفا والمروه، ندير لهم واحد البروموناد، ندير فيه الحوان، الماكازا وداكشي، ولي كازينو، نقول لهم ها الصفا ها المروه، فهمتي، ونديرو لهم الحاج. والنية أقوى من العمل، ما تصدع كراك لا والو، فهمتي، وما تكذبش على مرتك، غتمشي للحج ديال المغرب، الحج. يجوا عندنا السنغال، مزيان، هما يقولوا النية أقوى من العمل، يجيو يحجوا عندنا، لاش يمشيو للسعودية العربية، ما كاين لا شراب لا والو. اللهم يجيو للمغرب، كاين القصارى، كاين البحر، هذا كلشي، وعندنا داك البحر الأطلنطيك، الله لا عوم فيه. حتى الجزائريين بغاو يجيو ما يقدروش يحبسوهم،
لأنهم غيجيو يحجوا واخا العلاقات ما كايناش، ما نخليهم يدخلوا، لأنهم جايين يعملوا ديك الفريضة فهمتي كيفاش قال لي حنا لحقنا 33 دقيقة 33 سنتيم سكند. يلاه نمشي بحالي، نخليكم تحرقوا الفيديو ونمشي بحالي. ما تنساش أخي بلادي هنا. يلاه ورّك وعاود لك هرّك. أخي المواطن اسمح لي إلا خسرت الهضرة، لأن فهمتي ما نقدرش، فهمتي، فلهذا ما تنساش تشارك وتأبوني وسبسكرايب شير بارطاجي فريقو، اعمل لايك واعمل ديسلايك واعمل ديك ايوا، بغيتي تسينالي نتا سينالي، ما بغيتيش راه اليوتيوب هو يسينالي في بلاصتك، فهمتي كيفاش القضية. فلهذا أنا نكمل كاسي وغنمشي بحالي فهمتي. ألا الدراري جيبو الفلوس، أنا غدا غادي للبنكة، حتى نمشي للبنكة اثنين والثلاثة نهود لندن، نشوف الجالية، نمشي نتأسف معاهم، ما كاين لا مغرب لا والو، الفلوس غادي تخسرو في المغرب، أجل نخسرو ديالهم هنا في لندن. علاش غتمشي للمغرب؟ غادي في الطيارة، غادي في هادي، غادي بالباكاج الزبل، غادي بيه، اللهم نريح معنا هنايا، فهمتي، وقتاس مع راسي. الله ديما تلعب ليا بالحمصة. Your last order at the bar please, your last order. تبوض عليكم. اليوم ما كاينش بزاف علاش نتكلموا. هو هذا المغرب سد الحدود الجوية ديالو، سدها، ما خصو طيارات ولا، غير إسرائيل هما عندهم الحق يدخلوا، لأن وزير الدفاع، لأن هادو اللي كاين دابا في الحكومة الإسرائيلية، أي حكومة، هادو الدراري صغار. كان الحسن الثاني قال لهم ما تنساوش المغرب، في نيويورك، مشى تما الدراري اللي كانوا جايين بهذوك، وخطب عليهم الحسن الثاني، ودابا راه شادين المناصب، في الكونغرس وشادين المناصب في الكنيسات. الجزائر تكلم ترعف، لأن اليهود هادوك الحسن الثاني وصاهم علينا، على جدودهم وباوهم زادوا في المغرب فهمتي. والحسن الثاني من جاو يشوفوا الحسن الثاني خطب عليهم قال لهم انتم هما المستقبل، انتم بلادكم، المغرب هي بلادكم. قال لهم كاين الصحراء وكاين الشمس وكاين الماكله موجوده وكاين فهمتي، والسخينه وكلشي. قال بحال هكا خطب عليهم بالعربيه وتيفهموا ديك الدراري الصغار. دابا كيشوف فيه يقولوا ويزيدوك دابا. هادو راه كاين دابا اللي يعيش في إسرائيل بالحكومة الإسرائيلية، وكاين دابا هادو اللي مع بايدن، هادو كلهم هادو يحنوا على المغرب. شتي الناس يخموا. أما حنا هاد الزبل اللي عندنا دابا مانعيننا من التصويت ومانعين ولادنا. هادو القحاب اللي كاينين في هاد الحكومة هادي، هاد الحكومة شتي ما تيخموش. شوف الحسن ثاني مشى ومات وداكشي، وهاهما دابا اليهود تيجيو على المغرب، هذا اللي وزير الدفاع، هذا وزير الداخلية، هذا وزير، هادو كلهم قالوا هادو كلهم جدودهم من المغرب. فهمتي شتي، ايوا شتي هانت شتي، هادو لأنهم عاملهم الحسن الثاني عاملهم مزيان. أما دابا هاد الزبل اللي كاين عندنا هو غامقين على السلطة، والسلطة غير ساكت. فهمتي كيفاش القضية. يلا ladies and gentlemen, finish your drink and piss off please. It's time to go home. هو هذا، أنا غنمشي بحالاتي، نمشي نشوف داك العذراء ولا شي حاجة الليلة، نشوف شي خربق فهمتي، نشوف فين هو، نشوف العذراء، سمحوا لي نشوف العذراء ونشوف ديك منى شتي دايرين الليلة، ما كاين هادي هذا نوريكم هاد الفيديو. بعد عقود من الإهمال، فندق لينكولن التاريخي ينبعث من رماده وسط الدار البيضاء. شتي بعد 36 يا صافي. Save on everything in the Black Friday sale at Oak Furnitureland. Sale ends Sunday. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه الطريق ديال ما بين بوزنيقة والمحمدية، هذه الطريق الوطنية.
حنايا جايين في الطوموبيل، جينا بحال هكا وقفنا درنا واحد شويه ديال الاستراحه، وصف بغينا السرح. نخرجوا من الطريق واحد شويه حنا نصادفوا هادي ديال شي بلاكه هادي. شوش دارت لينا جوج بنوات كاع تفرقعوا، والديباناج جا عندنا حتى هو كان شويه ما يزقلها، شي ديال شويه ما يدخل فيها. حتى هو هاد الحديده هادي حفظنا الله. وبغينا نشوفوا المسؤولين اللي كيجيو كيقطعوا هاد الزبل هذا. شتي انا لا، مع السلامه، تبقى على خير، الله يطول عمركم، الله يخليكم لينا، فلهذا ما كاين ما يتقال لي لا، حتى غدا ان شاء الله.